السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم جميعا. أدعو الله للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. ده لون أزرق وأحمر وأصفر، الألوان الأساسية اللي بنجيب بها أي لون في الوجود. عملنا اللون الأسمر بالأحمر والأزرق وشعرة أصفر خفيفة. اللي أنا حطيته أمامكم ده ورنيش مائي. ليه؟ علشان نثبت به اللون، علشان اللون ينشف معانا وإحنا شغالين. من غير الورنيش ده الألوان مش هتنشف. وطبعا انا يعني استعملت الورنيش في اللون الغامق ده عشان احافظ على اللون الغامق، يفضل غامق زي ما هو، يكون لون قوي وغامق زي ما هو. لو انا حبيت اثبته بالابيض كان هيفتح معايا، لان انا هحتاج اللون الغامق ده جدا، لان المنظر فيه الوان غامقه وفيه ظلال عاليه جدا، فانا محتاج اللون يفضل بالقوه دي. حددنا مساحات الصخور ومساحات الميه، والآن بنعمل جسور ظل بين الأشياء اللي أنا حددتها وبعضها. جسور ظل بين الصخور ومساحة المية. ما احنا يعني بنبدأ الظل منين؟ من جسور الظل. وبنعمل جسور الظل بناء على إيه؟ كل جسور الظل بتكون بين الأشياء وبعضها. لو تلاحظ أنا عمال أضع جسور ظل بين الأشياء وبعضها، بين الصخور وبعضها، بين الصخور والمية، وهكذا. ما هي الرسمة بتاعتنا عبارة عن أشياء: صخور ومساحة مية ومصب شلال. دي أشياء. فالأشياء دي في أشياء على أشياء، وأشياء فوق أشياء، وأشياء بعد أشياء. جسور الظل بتكون بين الأشياء وبعضها. عملنا جسور ظل وهنبدأ نوزع واحدة واحدة، والكلمتين دول هنكررهم في رحلتنا إن شاء الله. الآن بدي مساحة المية، وبدي تدرج الألوان اللي في المية نفسها بشكل مبدئي بدون أي ملامح. تدرج المية في الدرجة البني اللي أنا بعملها دي، الأصفر والأحمر وشعرة أزرق. وهنبدأ ندي في الناحية الشمال دي لون أخضر شوية. المية واخدة ألوان، بدرب اللون الأخضر أصفر وأزرق وبرضو شعرة أحمر. هذا اللون الأخضر مع البني مع الأزرق، وهندمجهم في بعض، والآخر هندي ملامح في المية دي. طبعا المية شفافة جدا، هتشف الصخور من تحت، ولكن أنا اديت ما رضيتش أعمل أي ملامح. اديت الألوان المبدئية وبندمجها ببعضها، والآخر هندي الملامح بالضوء والظل. لون أغمق شوية ولون أفتح هيشكل معانا الملامح الصخور اللي باينة تحت المية، وهكذا. طيب الجزئية اللي أنا شغال فيها حاليا دي مرتفع الشلال أو الصخرة اللي هينزل من عليها المية. طبعا الصخرة يعني عبارة عن رقاء، يعني رجات فوق بعضها، يعني طبقة من فوقها طبقة. وطبعا الطبقات دي أشياء، طبقة فوق طبقة. طيب بين الأشياء دي هيكون جسور ظل. عملنا جسور ظل مبدئيا، ولسه هنضع أعلى ظل. تابع معايا وأنا بشاور لك على أعلى ظل عندما نضع الظلال. المية اللي فوق في المساحة اللي تحت اللي فوق، ما هي مية عبارة عن مية في المساحة اللي فوق ومية في المساحة اللي تحت. اللي فوق بندمج الألوان برضو مبدئيا، بشكل مبدئيا. شفت جسر الظل بين الصخرة والمية ازاي؟ هنا جسر الظل، هنا هتكون صخرة خفيفة كده نضعها الآخر، وضعنا جسر الظل. دي صخرة باينة خالص، وضعنا جسر ظل. وحتى اللي على الشمال دي هنضع جسور ظل لسه تاني اهو. وبنبدأ ندمج الألوان في بعضها، الفاتح مع الغامق، لأن المية فيها أجزاء في الإضاءة وأجزاء في الظل. بدأنا ندي جسر ظل أقوى شوية بين طبقات الصخرة المرتفعة دي. تلاحظ اهو وضعنا جسر ظل مبدئيا، والآن بندي أعلى ظل اللي هو الأجزاء العميقة جدا، كأنها شقوق. والشقوق دي بتكون مظلمة جدا، بتاخد ظل عالي خالص زي ما احنا شايفين. وعلشان نحافظ على اللون غامق بالشكل ده،
لازم نثبته بالورنيش، ما ينفعش نثبته بالابيض البلاستيك. بنثبته بالورنيش يديك القوة والثبات، وفي نفس الوقت ينشف معانا بشكل طبيعي. يبقى كل اللي بنعمله الآن جسور الظل بين الأشياء وبعضها. وطبعا شفت بدي بعد ما اديت لون المية وتداخل ألوان المية، الآن بدي فواصل بين الصخور اللي تحت المية، شقوق فاصلة بين الصخور وبعضها، جسور ظل يعني بين الأشياء وبعضها هكذا، لكي بعد ذلك نضع يعني رغوة المية من فوق، فهتبان دي صخور في القاع والمية شفافة جدا. ده اللي هنلاحظه الآخر بشكل رائع. تأمل الخطوات دي وهذه المراحل اللي بنطلع بيها الملامح دي، مظللين من اليمين ومن الشمال بجانب الصخور، والضوء كله مركز في البقعة الضوئية اللي احنا سايبينها باللون الأبيض. لسه هنحط مصب المية ورغوة المية ده الآخر إن شاء الله. ملينا مساحة المية، حددنا مساحة المية ومساحة كل صخرة. ملينا مساحة المية، والآن بنحدد مساحة الصخور. كل صخرة بنديلها ألوانها. تلاحظ شيء مهم جدا ولازم تاخد بالك منه، يعني ده من الحاجات اللي هتخليك محترف في الرسم، ان انا بعمل الصخور اللي شغال فيها حاليا بلون رصاصي. ده لون بارد. ليه؟ لان ده الجزئية دي في الظل، الشمس او الاضاءة على يمينك ومن فوق مرتفعة من على اليمين، فيعني الشمس ضاربة في الصخور اللي على الشمال، فالصخور اللي على الشمال دي هتاخد ألوان فيها الحرارة شوية. طبعا زي ما قلنا قبل كده، الألوان اللي فيها الحرارة يعني بيدخل فيها الأحمر والأصفر، البرتقاليات والبنيات، دي الحرارة. هنعمل بيها الصخور اللي في بدأنا بالفعل الصخور اللي على الشمال، لأن دي معرضة للإضاءة، وإضاءة يعني حرارة، وحرارة يعني برتقالي، يعني أصفر، يعني بني. الألوان اللي فيها حرارة يعني بصلي، يعني سيموني. دي الألوان بندي أوجه الصخور اللي هي في الإضاءة. أما مجسم الصخور اللي هو متداري بعيد عن الإضاءة، الشمس ما ضربتش فيه، عملناه باللون الرصاصي زي ما احنا شايفين. ولكن الرصاصي لو تلاحظ، الرصاصي فيه برضو البنية شوية. هنخلي رصاصي فيه البنفسجي، فيه البنية، بعدنا عن الأزرق. ليه؟ لأن لسه برضو قريب من الضوء والحرارة. أما في الناحية اليمين رصاصيات واخدة من الأزرق لأنها ألوان باردة. مهم جدا الكلمتين دول. مجسم الصخرة اللي هو مش في وش الضوء عملناه باللون الغامق، وجسور الظل بناخد منها الظلال. لو تلاحظ حتى الصخرة دي هتكون في ظل النباتات، فواخدة لون ظلال. ولكن لو تلاحظ رصاصي فيه البني لأنه برضو في الإضاءة. ندي المساحات الخضراء بشكل مبدئي، ونفس الكلام الأخضر اللي على اليمين ده، شفت أخضر فيه الأزرق بشكل كبير. ليه؟ لأنه لون بارد في الظل، أخضر. حتى الأخضر في الظل هنا يعني فيه الزرقة شوية، أخضر فيه الزرقة شوية. أما الأخضر اللي هيكون على الشمال هيكون أخضر فيه الصفار بشكل أكبر. ده أخضر، لا هحاول أخليه أصفر شوية هكذا. ليه؟ لأنه في الإضاءة، وده اللي هيشكل معاك أجواء. هنخليه أصفر كله أهو لأنه في الإضاءة. ودي طبعا ألوان مبدئية، لسه هنضع ألوان ضربات وملامح على الألوان دي، ولكن احنا بنحط الألوان بشكل مبدئي. شفت لما طلعنا فوق خلينا الأخضر كله
واخد الأصفر اللون المضيء، ولكن من تحت في الجزء اللي تحت ده هيكون مظلل أخضر، واخد لون بارد شوية. وحتى في الجزء في كتلة النبات اللي على اليمين دي برضو نفس الكلام، لأنها في الظل ألوان باردة. كل دي ألوان مبدئية. كل صخرة من دول، شفت فاصل الجسر الظل اللي أنا عملته ده بين النباتات والصخرة القريبة دي، ما هو شيء متقدم عن شيء. النباتات ده شيء والصخور دي شيء، فعملت جسر ظل لو تلاحظ، وبدأت أعمل النباتات اللي هي في الناحية التانية. ما هي جسور الظل وجسور الضوء هي دي اللي بتعمل التباين اللي احنا بنشوفه، التباين العالي. خد بالك، عملت جسر ظل هنا وجسر ظل في الصخرة دي أيضا من تحت أهو. لاحظ، وجسر ظل هنا، وهبدأ أدي ظل الصخرة على الصخرة. شفت الظل ده ظل الصخرة، وظل الصخرة على الصخرة اللي جنبها، ظل على الصخرة اللي تحت وظل على الصخرة اللي فوق. وطبعا الشمس عاملة المثلثية الضوئية دي اللي احنا شايفينها، أو الحد بين الظل والضوء. وبرضو ده كله يعني بشكل مبدئي. كل العناصر دي هنرجع عليها تاني بملامح، وملامح يعني ضوء وظل، ضوء أعلى وظل أكتر، بشكل الخربشة والخبطات والتجاعيد والتضاريس، ملامح العناصر اللي احنا بنشتغل فيها. جسر الظل لو تلاحظ حتى في الصخور الصغيرة، من فوق باللون الفاتح ومن تحت بالظل ودمجنا. وحتى الصخور اللي تحت المية فيها أضواء مناسبة. لسه هنعمل اهتزازات المية من فوق، فهتبدو الصخور دي من تحت المية بشكل رائع وبلمعة رائعة وملفتة. الجزء اللي أنا شغال فيه ده جزء مضيء جدا في المية القريبة، فواخد اللون البرتقالي زي ما قلنا والألوان البنية بشكل واضح زي ما احنا شايفين، وكأن المية شفافة جدا وشفة الطوب والصخور من تحتها. وده اللي هنشوفه بعد ما ندي لمعة المية. بدأنا ندي مصب المية لها لون، وهتكون يعني لمعة بشكل ملفت جدا. لاحظ معايا الدقائق دي أو الثواني دي وإحنا بنرسم المصب، لأنها مهمة جدا، من أهم الأجزاء في اللوحة. شوف بنبدأ المية إزاي. المية دي نازلة من فوق، هنزود اللمعة من تحت من الجزئية دي، لأن المية عاملة بامبيه كده وهي نازلة، ففيها أجزاء لمعة وأجزاء يعني أقل لمعان، ولمعة يعني ضوء أعلى شوية من جنس اللون اللي احنا شغالين فيه. هنزود اللمعة من فوق أساس المصب. ما هي المية نازلة بتدريجة معينة كده، والمية متماسكة في أجزاء معينة، وتبدأ تعمل خطوط كده. شفت المصب؟ لاحظ معي، بحدد كل جزئية. الآن هدي ضوء وظل حتى في المية، ولمعة المية ومصب المية هندي ضوء وظل. احنا الآن بندي الظل، ظلال المية، وهندي أعلى ظل، وهندي ضوء وأعلى ضوء. احنا حاليا بندي الأجزاء المظللة. المية لما تكون نازلة بكمية بسيطة بتتحد مع بعضها وبتعمل الشكل اللي احنا شايفينه ده. هتبان حالا إن شاء الله. ده الظل، شفت ظل المية بين
خيوط المية اللي نازلة والأجزاء المتحدة مع بعضها، في بينها وبين بعضها أجزاء بندي الظل الأعلى ظل. الآن بعد ما هندي أعلى ظل هندي، دي كلها ظلال المية، هندي أعلى ضوء. الآن بندي أضواء مبدئيا في الأجزاء المرتفعة في المية، والمصب اللي فوق واخد إضاءة عالية جدا، لأن الجزء ده في الإضاءة ده اللي هيشكل لك إضاءة ملفتة، إضاءة المية مع إضاءة الصخور مع إضاءة النباتات اللي هي في الأجزاء المضيئة. الإضاءة وجنبها الظلال بيشكل الأجواء اللي احنا عايشينها الآن ولسه هنعيشها إن شاء الله. الإضاءة في الأجزاء المرتفعة من المية بنزودها جدا هكذا، وبرضو في الجزء ده واخد لمعة برضو هكذا. والخيوط، خيوط المية اللي احنا عملناها دي لسه هنزود فيها الإضاءة أيضا. تابع معايا وشوف. كما قلنا إن الجزئية اللي أنا شغال فيها حاليا هي أهم جزئية في رسمتنا النهاردة. المية طالعة بأجزاء متقطعة ونازلة في المصب متحدة مع بعضها، خدت لمعة عالية جدا بالذات في الأجزاء المرتفعة هكذا. وفي المصب هنا واخد ظلال خفيفة كده باللون السماوي، اللون الأزرق الفاتح، علشان يشكل معانا ظل مع الإضاءة اللي احنا وضعناها، فبتشكل البامبيه والانحناء بتاعت المية وهي متحدة وهي نازلة يعني بكميات بسيطة. بيكون ده شكل المية في الحقيقة. والآن بدأنا ندي الأضواء، أضواء الخيوط اللي محددة مساحات المية وألسنة المية، واللي بتساعد معانا في إظهار اللمعة، لمعة المياه. وتعالوا نظهر بعض الأضواء في المية اللي هي متأخرة اللي هناك دي. بعض الأضواء في المية هكذا بضربات رأسية، وبعد كده هندي ضربات عرضية متقطعة وكأنها اهتزازات المية باللون السماوي، وتنزل أو ينزل اللون والأضواء دي بشكل متلاشي لتحت مع الضربات العرضية. بينت لمعة المياه أيضا بالنسبة للجزء المرتفع اللي فوق هكذا. وزي ما ادينا أضواء هندي ظلال أيضا. فين الظلال؟ ادي الظلال اهي، شفت في جسور ظل، وبعد كده بين الأضواء وبعضها بضربات متقطعة ظلال. ما هو الملامح يعني ضوء وظل كما نقول دائما. خلصنا من المية اللي فوق ومصب المية، اللمعات والملامح اللي هي أضواء وظلال
زودنا الأضواء وزودنا الظلال، كل حاجة في مكانها. والظلال بعيد الكلام تاني وأكرره، الظلال بين الأشياء وبعضها، والأضواء بتكون في ارتفاعات الأشياء، بيكون أعلى ضوء، وبنيجي من الضوء على الظل ومن الظل على الضوء. هي دي الملامح وقصة الملامح في كل العناصر. ونفس الكلام احنا بنعمله حاليا في النباتات اللي احنا شغالين فيها الآن. بعض الملامح في الصخور، الخربشات اللي بتكون في الصخور بنزود. طبعا تلاحظ ان انا عامل جسر ظل، واخد من جسر الظل وانا طالع واحدة واحدة بفتح اللون مع الخربشات دي، ومحافظين على الأضواء في مكانها والظلال في مكانها. الصخور اللي هي في الظل مظللة، وحتى النباتات نفسها بنضع بعض الظلال. طبعا في متخللات بين الأغصان وبعضها والنباتات اللي على الأرض، المتخللات دي بتاخد ظلال زي ما احنا شايفين كده عشان تفصل الأغصان عن بعضها، وبعد الظلال أضواء. وطبعا الأضواء والظلال بتكون حسب لون العنصر. احنا شغالين في العنصر الأخضر الآن، كلها أضواء زيتي غامق وأخضر فاتح، من جنس اللون بيحدد معانا التباين اللي احنا شايفينه والأغصان والأوراق. طبعا كل ما طلعنا، كل ما نزلنا تحت في الظل، الألوان باردة ومش فاتحة حتى في النجيلة. وفي الأجزاء اللي طلعنا فوق سايبينها مضيئة معرضة للإضاءة. أما الناحية الشمال دي الإضاءة فيها أعلى شوية، لأنها في مواجهة الضوء. أطراف النباتات اللي على اليمين دي محتاجة إضاءة في الأجزاء المرتفعة اللي فوق، هكذا تاخد إضاءة أعلى في الأجزاء المرتفعة، والقريبة اللي هي في الطرف متطرفة ليم الإضاءة خدت إضاءة عالية خالص. إزاي ظهرت معانا بشكل أكبر. ننتقل للجزئية، جزئية المصب والمية اللي نازلة دي. طبعا المية مرغية وراحة يمين وشمال بشكل عشوائي زي ما احنا شايفين كده. الرغاوي بتنتشر، وهتنتشر حتى على الصخور اللي تحت المية اللي احنا وضعناها باللون السماوي الأزرق الفاتح. هندي ضربات وكأنها الرغاوي وهي منتشرة من مكان مصب المياه. هكذا. هكذا المية أو المياه من فوق الصخور اللي تحت اللي احنا رسمناها في البداية. طبعا في مصب المياه هنزود الإضاءة جدا. رغوة المية في البؤرة المضيئة اللي هي في الوسط دي هنزود فيها الإضاءة جدا، أعلى ضوء. وكما نقول دائما، سر من أسرار الجمال أن تضع أضواء ولكن هناك أعلى ضوء، وأيضا بتضع ظلال ولكن هناك أعلى ظل. وأعلى ضوء بيكون في الأماكن المعرضة للضوء جدا، الأجزاء المرتفعة هكذا فوق وتحت. وأعلى ظل في الأماكن العميقة زي ما احنا شايفين يمين وشمال تحت الصخور. عملت معانا التباين الخطير اللي احنا شايفينه الملفت، وشكلت معانا هذه الملامح. لتنتهي الرحلة، يا رب نكون استمتعنا واستفدنا. دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة، اللهم أمين. اللي استفاد معانا واستمتع ما يبخلش علينا بإعجاب كي ينتشر الخير على أيديكم.
وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.